اهلا وسهلا متتبعين متتبعات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي حبيب تكونوا بخير وعلى خير. تلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال. اليوم البنات رجعت معكم فيديو جديد، نهار جديد، وسمحوا لي بزاف غبرت معكم، غبرت عليكم هو هذاك هاد اليومين. والله البنات غير مهلوكه، وهاد الحرق د الراس ما بغاش يحيد مني مرة. والله الا بعد نهار د الاربع ولا نهار د الخميس صراحة ما عليتش الراس. وهاد النهار البنات نهار د الجمعة نوض في الصباح، قلت ضروري غادي نجمع الوقفة صراحة. مع نوض مع زيد هكذا، نوض في 6 الصباح صافي ما رجعتش نعس وصافي. هادشي اللي كاين. المهم اي حاجة عملتها صافي غادي نشاركها معكم. صراحة توحشت نشارك معكم هكذا ال vidéos. دابا البنات يعني اللي كيشارك هكذا ال vidéos وكيشارك من اليوميات ديالو كتانس، كتصور نهار اللي ما كتصورش ولا كتبقى مثلا هذا كتبقى بحال اللي ناقصاك شي حاجة. المهم اللي كيعملوا هكذا اللي كيصوروا ال vidéos كنظن ان غادي يفهموني. صافي هادشي اللي كاين. المهم هاد النهار الجمعة البنات، وعاد اختي واللوايس ديالها هكذا عندهم صداقه د الشيخ ديالهم اللي كنت قلت لكم. صافي وغادي قلت غادي نوض نجمع عاد نطلع ان شاء الله هكذا مع الظهر. صافي مسحت هكذا، والصراحة نوض في الصباح سيقت الطيراسه البنات، سيقت جففت الدروج، بقات لي غير الدار هكذا نداخل. عاد نوض ورجعت فطرت ومن بعد كملت. صافي مسحت هكذا، قلعت ديك الطريف د الزربيه هكذا د الموكيطه اللي على ديك الميسه كيبقى فيها الفراسة د الخبز، يعني مفطه وشطبت هنايا. وغادي نقوز هكذا بالفريغونه الصراحة، واخا هكذا يعني واخا ديك الفراتات هكذا د الخبز وهذاك، يعني الدنيا نقية ماشي زعما موسخه، ما غاديش نكب الماء ولا شي حاجة. صافي هادشي اللي كاين. غير المهم اي حاجة عملتها البنات غادي نشاركها معكم في هذا النهار هذا، وكنتمنى يعني التشجيعات ديالكم تبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاصدقاء والاحباب، وتخليو لي ديك البصيمه. كنشوف يعني المشاهدة زايدة على ال like. هادشي اللي كاين، ما تخسروا والو البنات، غير عملوا ديك البصمة. صافي هنايا قبل ما هذاك بديت كنعمل هكذا شغل، قلت ضروري غادي نوجد الكيكه، غادي نوجد جوج، وحده غنعطيها لاختي، وحده غنخليها هكذا في الدار ملي يجيو هكذا في العشية يعملوا بها الميريندا. صافي عملت هنايا 3 بيضات البنات. المهم كيكة عادية البنات، ما كاينش ديك بريستيج ولا شي حاجة، المهم كيكة عادية. عملت 3 بيضات، يعني كاس السكر، قبيصه الملح، طربت كلشي مزيان مع بعضيتو. عملت كاس لارب د الزيت مع كاس د الحليب. صافي وخلطت داك الشي كامل مع بعضياتو. هنايا نسيت la vanille عاد زيدتو. صافي وخلطت كلشي، يعني كيكة عادية وصافي. وهنايا غادي نعمل 3 د الكيسان د الطحينه البنات. صافي وقياس بالكاس د العنبه، دائما قياس د العنبه. وكاين اللي كيبغي مثلا هكذا الحلاوة زايدة، يعني كثر يعمل كاس وربع، المهم على حسب الرغبة ديالكم. صافي عملت هنايا واحد الخماره كبيرة. صافي هادشي اللي كاين، وخلطت كلشي. صافي جاتني هنايا الكيكه باقا ناقصه شي شوية، عملت لها زدت لها واحد 2 المعلقات، يعني 3 د الكيسان وشي 2 المعالق هكذا الطحين. صافي قسمت الخليط هكذا على جوج. وهذا ال vanille عملت له واحد، حكيت له واحد الليمه هكذا، الصراحة عطاتو واحد المذاق مزيون. صافي وغادي نخلطها مزيان. المهم نسيت البنات، راني رجعت كننسى بزاف من واحد الدرجة ما تصوروش والله الا. صافي وهنايا دهنت الطاوه ديالي، عندي هادو غير صغارين البنات، غادي نقسم هكذا جوج. صافي وعندي هذا الشوكولاط، انا ضروري البنات كنعمل الكيكه هيدا بالشوكولاط باش كيبغيوها هيدا وليداتي، ولكن عملتها غير هكذا عادية بيضة ما كيبغيوش، خصوصا في راس ما كيبغيش ياكلها الا ما كانتش بالشوكولاط. صافي غنبقى الكيكه عادية، غنبقى نعمل الخليط يعني بيض هكذا، ونعمل الشوكولاط هكذا، عاود نزيد الخليط بيض، غنبقى مستمرة هكذا تنكمل. المهم قسمت الصراحة الله على جوج، وجاو يعني moyen، يعني ماشي زعما مهادكين. صافي وهنا من بعد ما عملتهم في الفران عاد رجعت البنات، قلت يعني هما كيطيبوا انا كنعمل الشغل باش من نجي نسالي يكونوا الكيكات طايبين. صافي هنايا هزيت البنات هاد الميسه، الصراحة كتعذبني خصوصا ثقيلة يا البنات، وكنعمل لها هكذا باش ما كنفزقاش، لان الصراحة هادو ماشي عمليين هكذا الماء ولا تبقى تسكب عليهم الماء، داك الرجلين ديالك كيبقاو يتدراو. صافي كنعمل داك الزريبيع وكنبقى غير نشطاب هكذا وصافي، كنجوز غير بالفريغونه قليل هكذا، ولا كنت غادي نكب الماء كندخلها هكذا للصاله وصافي. هادشي اللي كاين. هنايا شفت واحد ال tournio هنايا كان مزعزع البنات، وبقيت كان هذاك عاود مشيت جبرت يعني طارت من ديك الجهة هذاك تفسخ داك ال tournio، عاود جبت هكذا سطنيادور صافي وغادي نركبو، غادي نلصقو مزيان، غادي نزيرو. بقاو لانهم مركبين غير بال tournevis البنات صافي، ماشي دلوح الصراحة الله ماشي عمليين. كتعرفوني انا ولا كانت واحد الحاجة يعني ماشي يعني دائما الديكور يعني فيهم الديكور، ولكن يعني هكذا دائما ما كيصلحوش. وشكون اللي عنده الروينه بحالي انا بعدا في راس عرفتي، كنبقى نجمع ونجمع نجمع او كتجبرك ما كتجمع حتى شي حاجة، يعني بحال اللي ما عملتي حتى شي حاجة. هاد اليومين ما يعني هملت الدار، ما كان هذاك الشيء انا قلت لكم كنت مريضه صافي. فانتم كتشوفوا كيجمع القشاوش، كيجمع الدفاتر، كيجمع الوراقي، المهم اي حاجة كانت عنده كيشبرها وكيجمعها. كان عيان جمع موراه ولكن والو، اللي فراسو فراسو. وهذا الشيء اللي كاين، وهذه هي الدار د العيال. يعني ضروري ملي كتجبر يعني الدار هكذا د العيال ضروري غيكون يعني الروينه، ولا ما كانوش كيكونوا واقيلا ماشي طبيعيين. المهم هادشي اللي كاين. المهم جمعت ديك الكتوبه كاملين اللي كيحتاج هكذا، زايد عاود ثاني عنده في ديك المجر كنخافو يمشي له عاوتاني ليلهم هكذا يبقى يكتب فيهم. غادي نجمع ديك القشاوش. المهم هادشي اللي عطا الله البنات، انا كنشارك معاكم اليوميات ديالي، وكنتمنى نكون خفيفة وظريفه على قلوبكم. هادشي اللي كاين. المهم دوز الصراحة الله ما فضتش هكذا لا حتى شي حاجة، مسحتها غير جمعت ديك القشاوش ومسحت هكذا ديك المسه ودوزت هكذا بالشطابه وصافي. هادشي اللي كاين. المهم البنات عاد غادي ان شاء الله غادي نبدا التخميل ان شاء الله. العواشر دابا قربت، غادي نخمل هكذا شوية هكذا. المهم يعني بينه وبين التخميل العميق صافي. هادشي اللي كاين هنايا بيسان قدامي البنات، وانا كنعمل شغل وكان صافي كنبقاو نلعب معاها وهي كتغوت هكذا وكتلعب حتى هي صافي. انا جمعت هنايا كلشي الدار البنات تقريبا، والله الا جمعتها كاملة، ما كنشاركش معكم كلشي، كنشارك معكم غير هكذا بعض اللقطات باش ما كيجيش الفيديو هكذا طويل ويجي ممل. وهادشي اللي كاين. عاوتاني انا كنعمل الفيديو باش كنزلو في الصفحة ديالي على الفيسبوك، كنزلو عاوتاني في الصفحة ديالي في اليوتيوب. كنتمنى اللي هذا كيدخل عندي يوميات نوال صافي. هادشي اللي كاين. هنايا دوزت هكذا غير بالتدويزه هكذا خفيفة في الفريغونه. وهنايا انا كيف ما قلت لكم ها هي كطب البيسان وكطحي وكتهدى صافي. هادشي اللي كاين. والله يخلي لكم نتوما وليداتكم، وخلي لكم اللي عزيز عليكم، وخلي لكم عائلتكم، واللي عنده باقي له الوالدين ديالو البنات الله يخليهم له يا ربي الحبيب ويطول له في العمر ديالو. ما كاينش البنات بحال الوالدين، وخصوصا الام. ملي كتمشي الام راه كيمشي كلشي، يكذب عليك الكذاب يقول لك العائلة، راه ما كاين لا عائلة ولا حتى شي حاجة. هادشي اللي كاين. المهم اهم حاجة لكم متتبعين متتبعات، دابا غادي نهضر معاكم يعني نيشان هي كيف ما كتشوفوا. المهم طلعنا صداقه صراحة الله، وكلينا سكسو صافي وتغدينا. ما شاركتش يعني ما قدرتش نصور معكم صافي. وهنايا صراحة الله جات بيسان مسخسخه صافي. هنايا عطيتها تاكل وهي نعست، غادي نوريها لكم مسكينه. هانتوما كتشوفوها راها ناعسه صراحة الله صافي. وغادي نستنى غنتكا حتى انا شي شوية معاها الصراحة الله، راسي مدوخ يعني ملي نوض في 6 الصباح صافي. وديك الساعة غادي نوض نشوف غادي نعمل زيد. دابا هو شي حاجة غادي يجي من المدرسة، غادي نعمل له الميريندا ان شاء الله، وغادي نوريكم الكيكه ديالي كيفاش جات. وكنتمنى البنات بارطاجيو الفيديو مع الاهل والاصدقاء والاحباب، وخليكم معايا صافي البنات. وهنا من بعد ما ارتحت وشبعت الصراحة الله النعاس، دوز غادي نعمل واحد كويس د القهوة وغادي نعوض المجاج ديالي صافي. هنايا غادي نقطع هاد الكيكه الصراحة جات غزاله البنات، مع داك المذاق د الشوكولاط والنكهه د ال vanille مع داك المذاق د الليم، الصراحة جات غزاله. وكنتمنى يعجبكم الفيديو. ها نتوما كيفاش كتجي الصراحة جات غزاله، وليداتي صراحة عجباتهم. وكان باقي البنات الفيديو صراحة الله طويل، ولكن نقص منه بزاف بزاف. كي المهم هادشي اللي كاين. هنايا كنوريكم الكيكه كيفاش جات، كنتمنى ان تنال الاعجاب ديالكم. وهنايا كنكون وصلت معكم نهاية الفيديو، كنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو الماجي.